مع عمر بكر مدير منظمة الكندا ذكر العون الإنساني. نتواصل معكم في صباح الشروق دائما مشاهدينا الأعزاء، خليكم انتم قراب لنا. واحدة من القرى التي تقع في الجزء الشمالي من محلية ودمدن الكبرى بولاية الجزيرة، تبلغ مساحتها 300 فدان ويسكنها حوالي 5500 مواطن، يشكلون نسيجا اجتماعيا متآلفا متداخلا ومتصاهرا من قبائل البطاحين والكواهلة والهبانية والبديرية والجعليين والمسيرية، وتعود نشأتها إلى أواخر القرن التاسع عشر. عادة دق النحاس كما يطلق عليها أهالي المنطقة هي من العادات القديمة الموروثة والمتجذرة في القرية، تمارس عادة عند زيارة شخصية عظيمة أو في حالة وفاة وفقد عظيم، وذلك بعد أن تذبح الذبائح لإكرام الضيوف القادمين لاستجلاء الأمر والمشاركة في المناسبة التي قرع لها النحاس. طبيعة القرية وموقعها المميز على ضفاف النيل الأزرق الذي يحدها من الناحيتين الشمالية والغربية، بالإضافة إلى الخضرة والبساتين التي تحيط بها، جعل الإبداع موضعا في نفوس أهلها ليتدفق غناء عذبا يأخذ أصالته من الفن السوداني العريق. قدم القرية وتمتعها بمقومات طبيعية جاذبة أهلها للتفرد عن غيرها من القرى بتواجد العديد من المهن التقليدية، فصناعة الفخار بكل أشكاله تميزت بها المنطقة، بالإضافة إلى دباغة الجلود التقليدية وصناعة الجير والطوب الأحمر. كل هذه المهن وغيرها مارسها مواطنو المنطقة، وفتحت الفرص أمام العمالة التي قدمت إلى القرية واستقر بعضهم بها. أما المزارع بهذه القرية فلها خصوصيتها وجمالها، إذ توجد أكثر من 200 مزرعة للفواكه والخضر بالقرية، كما تربى في بعضها العديد من أنواع الحيوانات الأليفة كالمواشي ذات السلالات المحسنة والخيول التي تنحدر من سلالات أصيلة تستخدم في السباقات والمنافسات المحلية والعالمية. مزارع ترسم الخضرة على امتداد البصر، وتهب الروح معاني التجديد والترويح والتفاؤل الذي يخرج على اتساع الدنيا كخروج هذا الوليد إلى فضاءات أرحب. حنين يسكن الإرهاف في أحاسيس من يعرفون معاني التعبير، فيعزفون على إيقاعات الحياة البسيطة لتخرج أصوات ملؤها الشوق والصدق عبر هذه الزنبارة اليدوية التي صنعها صاحبها من أدوات محلية غاية في البساطة. تنوع وتفرد يخط ملامحه على أديم أرض القرية، على امتدادها وثرائها بما تحتويه من صور متعددة تنتقل معها مدعة المعرفة وجمال التنقل في المكان الواحد، ليكسب الوجدان معنى التآلف السوداني النبيل الذي ينحدر من أصالة الشيم وكرم الأخلاق وتفرد إنسان الجزيرة. Ya lela